السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم، واش كاين جديد رانا نحط لكم. demandيتو على ال couvre-lit خوتنا تاع ال une place وال deux places تاع double face، هذاك راهو عاود دخل بقوة خوتنا، و les motifs في جديد، les motifs في جديد، la nouvelle gamme خوتنا. شحال درنا يا حسين؟ 130 في ال une place خوتنا، 130 في ال une place. tissu راكو تعرفوا la haute qualité خوتنا، ما شاء الله، tissu ما شاء الله ب 130 في ال une place. ال deux places تاعو كذلك حسين دخل، لا، deux places تاعو ثاني دخل خاوتنا. شو الله يبارك، ما شاء الله، les couleurs قوه، الله يبارك، ال rose، دخلوا les designs جدد حسين، فيها les motifs جديد خاوتنا. عندك ال gris، المهم في ال adulte ما شاء الله خاوتنا، ما شاء الله، الله يبارك. عندنا في ال deux places كذلك دخلوا les designs ثاني ما شاء الله خاوتنا، la nouvelle gamme، toujours 180 حسين، toujours 180 الف خاوتنا السعر تاعو. زوج مخايد الهبوب والشبوب، couvre-lit في الكبير خاوتنا، ال king size يجي باذن الرحمن. ها double face عندك منا وعندك منا، ما شاء الله ب 180 الف، والالوان disponibles خاوتنا. عنوان محل خاوتنا رانا في البليده ولاد يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور، داخل سوق النور. اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps ولا وزارة العرائس في ال Maps راهو عندنا باذن الرحمن. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم. اليوم عندنا arrivage ما شاء الله تاع بضاعة خاوتنا. عندنا كيما ال couvre-lit هذا في ال deux places، les couleurs تاعو الهبوب وشبوب. خاوتنا partagez ال live ال maximum، ربي يحفظكم خاوتنا، نحبوكم في الله، باش يلحق كامل les clients تاوعنا. شو الله يبارك الالوان خاوتنا، الوان لوز خاوتنا، الالوان ما شاء الله. وال tissu كذلك ماشي كيما تجوا للحانوت خاوتنا، روحوا للمحل وشوفوا البضاعة ما شاء الله، بضاعة ما شاء الله خاوتنا. toujours في الذراري كذلك خاوتنا، toujours في الاطفال، الله يبارك ما شاء الله، الاولاد وبنات حسين، اولاد وبنات راهم disponibles. شحال درنا له حسين؟ 110 mille خاوتنا، 110,000 ما شاء الله، بالمخده double face ما شاء الله، tissu في المطرح، 110 mille والحلوز. les motifs كاين عندك Tom et Jerry، سبايدرمان كاين حسين، سبايدرمان كاين تاع اللوطو دورة كذايا منايا. مرحبا بكم. روح ايه مخده سقسه هبلونا اليوم خوتنا. المخدة في المطرح تاع زوج ب25,000 راهي disponible، والوان خاوتنا كامل جدد، les couleurs تاعها كامل جدد ما شاء الله. شو الله يبارك، gris بال jaune، عندك ال rose، les couleurs غير les tendances خاوتنا. شو الله يبارك ما شاء الله. عندك هذه ثاني ما شاء الله، عندك ال rose. المهم عندهم واش يخيروا حسين، الله يبارك ما شاء الله. toujours زوج ب25,000 خاوتنا، toujours زوج 25. عندنا الطابليه هذه يا خاوتنا في الشاف، شو الله يبارك ما شاء الله. شحال عندنا حسين؟ 35، 35 فقط. الله يبارك، les couleurs ما شاء الله. bon les couvre-lits. خوتنا العريسات دخلوا les couleurs و les couvre-lits في جديد خوتنا. عندنا هذا الموديل، نبداو بهذا حسين. هذه فيها الضفيره هذه اللي جاية هكا. فيه بلا دونتيل. بلا دونتيل ما شاء الله. six pièces شحال درنا له حسين؟ 750. 750 الف في ال six pièces. عندك كابوتشينو، عندك blanc cassé وال rose وال gris، les quatre couleurs. هذيك rose، وري لهم ال rose ماشي مشكل كاع خوتنا. هنا كل موديل فيها ثلاثة أربعة les couleurs. عندك ال rose تاعو ومازال ال gris. bon دخل الباري هذا. عندنا الباري خوتنا six pièces، quatre couleurs، trois couleurs. شحال درنا حسين؟ 550. 550 الف. عندنا premier modèle، عندنا deuxième modèle كذلك السعر كيف كيف. 550. 550. trois couleurs. trois couleurs كذلك. عندنا هذا كذلك trois couleurs. شحال درنا حسين؟ 550 كذلك. زيد هذا. عندنا هذا خوتنا plaid وال drap وزوج مخايد. شحال درنا له حسين؟ 450 الف. عندنا هذا. عندنا في البيمك خوتنا، اللي حب حاجة خشينه كفاية يرميها فوق le lit ما شاء الله كاين 550 الف فقط، 550 فقط. مرحبا بكم ناس بليده Alger، من حداد لحداد، نحبوكم في الله، نحبوكم في الله. اليوم عندنا جديد، عندنا جديد. partagez ال maximum خاوتنا باش نلحق les clients. ها. عندك chemin de table في ال fourrure، la haute qualité، في القنينه حسين. القنينة. هذه في القنينه خاوتنا، من تحت جاية بال cuir، ما شاء الله تبارك الرحمن، la finition bien finie خاوتنا. هاي 100 mille ورحلوز، les couleurs كاع كاين، وعندك les jetés متناسقين معاهم، وعندك chemin de lit متلاصق معاهم. كاين الخير خاوتنا، مرحبا بكم، مرحبا بكم. كاين البيع، سما كي يجوا الانسان لهنايا وكفاية عنده les choix. حسينه، عندكم les choix عندنا خاوتنا، مرحبا بكم. عندنا هذايا ايه، هذه اليوم ثاني هبلونا، خلاص مع العشية ولا غير هبلونا منها خوتنا. هذه اللي تحبوها بزاف، راهي كاينه منها خير كبير، راهي كاينه منها خير كبير، ما شاء الله تبارك الرحمن، الهبوب والشبوب. مرحبا مرحبا بكم. ها هذه في المحفر خاوتنا، deux places حسين، deux places. شحال درنا لها؟ 125، 125، 4 ب 500، 4 ب 500. Gris foncé، ال marron، ال rose وال beige. قوة، الله يبارك ليك ولا تاوعها. هذه 260. 260 هذه حسين. ارحي خوتنا ال coffret، هاي الله يبارك ما شاء الله، محفره ورد على جهه، deux places sans l'emballage. شحال درنا حسين؟ 260 mille خوتنا، 260 الف، الله يبارك ما شاء الله، سلعه لوز خوتنا. و les couleurs كاين، les couleurs عندك الموف، عندك ال bleu، ال beige وال rose، وهذه الموف كذلك. عندنا coffret هذه خوتنا في ال à carreaux، هذه في Louis Vuitton حسين، يحبوا Louis Vuitton يا الله يبارك. هاي même التحفار تاعو يبان شو، الله يبارك ما شاء الله خوتنا. ها شو Louis Vuitton كيفاش يجي، الله يبارك، à carreaux مريقله ما شاء الله. شحال درنا حسين؟ 125 ورحلوز، 4 500 mille، 4 500 الف. Moutarde وال beige. Les couleurs الله يبارك. خذ هذه الصلايه. خوتنا الصلايه اللي هبلتوني عليها 25 mille راهي دخلت، شو الله يبارك ما شاء الله، orthopédique كفاية منايا والالوان ما شاء الله. 25 mille، 4 ب 100,000 راهي disponible ما شاء الله. جبنا مقص، عندنا نحلوا هذه البحر مقص. عندنا هذه يا خوتنا salle de bain في ال peau de chamois، حاجة deux pièces ما شاء الله. شحال درنا حسين؟ 350 الف، 350. دير خويا، دير لنا التوصيل للمديه خوتنا. فيما يخص التوصيل، توصيل 58 ولايه، توصيل 58 ولايه، la commande تكون عبر الفيسبوك. مرحبا بكم ناس بلي مديه، نحبكم في الله، تحياتنا لكم خوتنا. Les panneaux تاع القضيفه simple ما شاء الله، فيه 1 30 1 30 حسين، متر و30، متر و30. شحال درنا له سي حسين؟ 200 mille خوتنا، 200 ورحلوس، 200 الف ورحلوس، ما شاء الله تبارك الرحمن. و les couleurs خوتنا Foncé، beige clair. كاين، عندك ال noir، عندك البيج، وعندك ال gris، وعندك ال beige doré، وعندك ال rose. الله يبارك، les couleurs ما شاء الله، 1 30 1 30، 200 mille ما شاء الله. ربي يزيد ويبارك، بارك الله فيكم خوتنا على الدعم كامل اللي كتقدموه لنا، سواء في الفيسبوك ولا في اليوتيوب. خوتنا بارك الله فيكم على الدعم كامل اللي كتقدموه لنا، ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. نحبوكم في الله خوتنا، نحبوكم في الله. ناس الصحراء، ناس الشرق، مرحبا بكم من حداده لحداده. غدوه ان شاء الله الياس. هذه طبليه في النص رويش. عندنا هذه الطابليه خوتنا تاع كوزينه، جاية في النص. ها شحال درنا حسين؟ 15 mille. 15 mille، 15 mille خوتنا، 15 والحلوز. ها ما شاء الله ما شاء الله، les couleurs تاعها قوة حسينه، les couleurs قوة خوتنا، غير الهبوب خويا. ال coffre تاع الشرق، les coffres ما عندناش حسينه. Les coffres لا. Les coffres باذن الله فيها arrivage، فيها arrivage تاع les coffres، porte-chaussures، السلل هذوك ما شاء الله ما شاء الله. نحبكم في الله، بارك الله فيكم، احبك الذي احببتني فيه. خوتنا السربيته تاع 25 راهي tendance خوتنا، الله يبارك راهي disponible، الله يبارك راهي disponible. 25 mille، 4 ب 100. 4 ب100,000 ما شاء الله. 50 على 90 ال métrage تاعها خاوتنا، 50 على 90 pour visage. و les motifs كاين. les motifs خوتنا disponibles. 6 هذا 150. paquet فيه 6 150 مريقلة، paquet خوتنا فيه 6 150,000. خوتنا هذه فيها 3 ب10,000 حسين، 3 ب10,000. paquet هكا شحال فيه حسين؟ 4 ب40,000، 4 ب40,000. عندنا drap six pièces خوتنا. 130. 130 mille، housse و drap وربعة مخايد. Six pièces. Six pièces، housse و drap وربعة مخايد ب130,000، ب130,000. ورحي اللوز، الله يبارك لك ولا حسين، عندك تاع الطرابل، عندك ال marron، عندك البيج، عندك الالوان قوه، الله يبارك. Couvre-matelas دخل كاع ال métrage رويش. خوتنا les couvre-matelas. تاع 90 تاع Une place و une place et demie، شحال درنا لهم حسين؟ 80. 80 mille خوتنا، هذو سعر واحد. وعندك 1 60 وال 1 80. 110. 110 ثانيك سعر واحد، سعر واحد خوتنا، 110 mille. ورحلوز sortie تبع خوتنا تاع 200 راهو disponible، وتاع 230 راهو disponible حسين، في زوج les modèles كاينين. وين المحل من فضلك؟ بليده ولادي يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور خوتنا، داخل سوق النور. اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps، راهو عندنا باذن الرحمن. هذوش كاين حسين؟ و les pompons؟ ايه، les pompons. خوتنا les pompons راهي disponibles، سربيته كبيرة ما شاء الله ب 140 الف، زوج كبار 280، زوج كبار 280 الف. عندنا هذا ال drap تاع الفيتنام حسين. في هذا drap وزوج مخايد. هذا كاع ما وريناه لهمش حسين، ها خوتنا هذا ال drap la haute qualité بزوج مخايد، شحال درنا يا حسين؟ 80 الف. هذا ماشي كيما تاع 50، ها. هذا la haute qualité tissu ما شاء الله، قوة الله يبارك. Drap وزوج مخايد 80 mille، mais tissu ما شاء الله خاوتنا، tissu هبال تاعو، ها الله يبارك. هذا سينا منه، ولا عجبكم ماشي مشكل، هذا اغسل له عاود بال garantie. Les couleurs كاين خاوتنا، 80 mille. ورحي اللوز، هذا واش كاين حسين؟ هذا واش كاين pour le moment خاوتنا؟ كاين البضاعه. مرحبا بكم خاوتنا، رانا متواجدين في البليده ولادي يعيش، حي الجواجله، داخل سوق النور، داخل سوق النور. اللي ما يعرفش يدير الوزارة العرائس في ال Maps، راه عندنا باذن الرحمن. كيما les rideaux خاوتنا كامل disponible، عندك ال rideau هذا الموديل، عندك هذا الموديل، عندك les panneaux، عندك لولا خاوتنا، عندك تاع الميطرة قضيفة الهوا راهي ب 40، فيرساتشي راهو ب 40. مرحبا بكم خاوتنا، بارك الله فيكم. الله يحفظكم على الدعم كامل اللي تقدموه لنا، سواء في اليوتيوب وسواء في الفيسبوك خوتنا. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله. سلعة ما شاء الله خويا، تبيع بالجملة top، بارك الله فيكم، شكرا، بارك الله فيك، ربي يحفظك. الشورى disponible تاع 120 mille وتاع 140 كاين. الشورى اخي تاع الصالون، please ورينا الزربيه تاع الصالون. ايه ماشي مشكل، عندنا الزربيه تاع الصالون جديده، كاين هذه الزربيه طروادة، حلت شو هذه؟ هذه حلت شو معايا هذه خوتنا، هاي زربيه طروادي تاع الصالون خوتنا، هاي الله يبارك ما شاء الله. هاي فيها 1 mètre 80 sur 2 متر 80، 340,000. فيها الالوان خوتنا. عندنا هذا deuxième motif تاع المنسوج خوتنا، هذا تاع المنسوج او جديد نسيناه على بالك ما طلعناش، معليش. ها هذه شحال؟ 1 mètre 50 sur 2 متر، ما طلعناهاش. ايه قوة هذه خوتنا تاع المنسوج 220، 1 mètre 60 منسوج، إيه ما شاء الله في الخشين خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. شحال درناها؟ 220 mille حسين، 220,000 خوتنا، 220، الله يبارك ما شاء الله. 1 62 متر 30، 220,000. و les motifs خوتنا في الهبال، الله يبارك ما شاء الله. ها سلعة لوز خوتنا، سلعة لوز تبارك الرحمن. 1 60 sur 2 متر 30، 220,000 خوتنا، 220. شو الله يبارك. هاي الباج تاعها باج. ها الله يبارك. الله يبارك. ها عندك في الفيرساتشي ما شاء الله يا ودي، هبال هذه خوتنا، هذه خوتنا خشينه هذه، الله يبارك ما شاء الله. la finition تاعها هبال خوتنا، عندك البوردو، عندك البيج، عندك ال bleu في ال marbré خوتنا، يا ودي الله يبارك. ايه تاع الحاجة و les motifs كاين خوتنا في الخشين، الهبوب وشبوب خوتنا، بالسعر ما شاء الله في ال imbattable 220 mille فقط، 220 فقط خوتنا. شو الله يبارك ما شاء الله، 220 فقط خوتنا، الضرب زربيه ما شاء الله. بارك الله فيكم خوتنا، رانا متواجدين في البليده ولاد يعيش، حي الجواجله، داخل سوق النور خوتنا، داخل marché نور. خويا مازال فاتحين هذا الوقت نغلقوا، مازال فاتحين في طريق سراين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مساء الأنوار، بارك الله فيكم. كاين تاع couloir، tapis couloir مكش، tapis couloir مكش، روعة، بارك الله فيكم، سلعة شابة بزاف، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.